السلام عليكم يا استاذ محمد، ازي حضرتك؟ انا في الارض اهو دلوقتي. بصور لك اللي هما ال 16,000 متر اللي ورا. في عمارتين مبنيين دور عشان يبقى في شروع في البنى وتفضل الرخصه ساريه ما تسقطش. ادي العماره الاولانيه اهي، في واحده ايه وراها هتلاقيها في صوره لوحدهم اتنين مع بعض. بس لسه هطلع فوق عشان اصور لك البحر، لاني عمري ما هعرف اجيب لك البحر لان البحر ايه بعيد خالص اهو.